مازال ما عرفتيش راسك علاش انت هو الوحيد في الخدمة اللي كتخدم منيتك ومزيان ومعقول وما كتغش وكتبغي تخدم بنيتك وكل شيء على اكمل وجه، ولكن كيعاملوك بالقبيح وانت اللي كتبان قبيح، الاخرين الغشاشه كيبانوا مزيانين. وهذا الشيء في اي خدمة خدمتيها، خدمتي الخدمة الاولى، الجوجه، العاشره، ومازال كيعاملوك نفس التعامل. اذا ال défaut منك انت ماشي منهم هما. وكتبقى تقول تهز يديك وتقول يا ربي انا كذا كندير معاهم مزيان وما شوف كي كيدير معايا، وكتبقى تمسكن وتبكي. راك انت نفسك راه كتبرى منك. خدم الخدمة كما وصاك الله والنبي عليه الصلاة والسلام، ما تغش ما والو، ولكن ما تحاولش تمشي تسعى ترضي داك الناس هذوك اللي كتخدم عندهم. عندك وياك تمشي تقول ارا ندير كذا باش نرضيهم، راك ما كترضيهمش. الله سبحانه وتعالى اللي خلق الكون ما محتاجناش كنرضيوه، وممكن العبد يرضي الله سبحانه وتعالى، ولكن البشر ما ترضيهش، والله ما ترضيه ودير معاه اللي درتي، والله تحيد الكلوه ديالك وتعطيها له، والله لا رضيتيه. هي باش ديرها ببالك. من مرة وانت كتسمع عطي قيمة لراسك، عمرك عطيتي قيمة لراسك؟ جربها تعطي قيمة لراسك، اقسم بالله العلي العظيم حتى تولي انت هو ال patron.